بدلتلهم، خلنا نروح اشوف والله شنو شغلتي بالله، خلنا نرتاح على الاقل. كوتي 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 حبيباني يا عمراني. زين جوة كنت بخير وسلامة. وين ابني محمد؟ شو ما دق علي؟ دون دون. خلنا نشوف. ابني سعد، شلونك حبيبي؟ انت راح تجي؟ راح اجي ابقى يمكم شهر واروح. لا يما، تعال ابقى يمنا سنة. هاي مرت اخوك الجديدة جابت توأم، جيبيها عود وياك هدية صاير. انتم شو وقت تجون؟ محمد، وين راح تودينا؟ يلا يلا، مشينا مشينا، خلنا نروح. بس جبتيها هدية جنطة مال بيبيتي، أقللها. محمد، تعال تعال، طب عليك، تعال طببهم. شلونك؟ شخبارك؟ ابنكم القرد الجديد صاعد فوق راسك. هلا خيتي، هلا. يلا نريد نطب، والله مشتاق لكم، صار لنا شقد ما شايفينكم، وهسه جبنا زايد. تعال طب طب. لك هذا الأول. بحسب على راحتك، كيفك شنو حبيبتي؟ جاي يحسب هذا أول قرد. أنا اسمي وحش، وأخوي ذاك القرد اسمه شيطان. أساميكم حلوة، يمكن طلعون مثلهم. أبو الملاعيب، أنا أبو المشاكل، يه يه يه. أنا آليس. خيتي، راح نطب احنا هسه، تعبنا من هاي الوقفة، وهناك هم تعبنا، راح نطب. طب طب. أنا يا حلوة، يمكن اسمك مثل انت حلوة. اسمي شخطة. يمكن انت اسمك أحلى من زي. بطيخة. رقي مو بطيخة. بابا بابا، هو سماني رقي، أنا هو يحب الرقي. شلون عمة تمشين كأنك قرد عمة؟ بق بق، جابت لعد بسرعة. هي بزونة؟ هي دجاجة؟ باي باي، الهاي الجنطة، خلنا نطب لهن. لا تحسب بيهم اختي، شو اسمها توتة، هسه يطبون هسه. يعني جيت عم حسبتني. تعال تعال، طبو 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 ركية. شنو هاي الجنط؟ صيروا حبابين، صيروا عاقلين، عمود نبقى هنا يم بيت بيبياتكم، لا اقتلكم والله بالله على الخارق. عشان احنا عاقلين. تعال تعال، عندي بوسة لك، تعال. احسن لك عمود تعرف درسك. تعال بمكانك ادبسس، اللي يصير وقح والله هيك اسوي بيه. يا اوقح وحدة بيهم كدي قزمة. انا اقل واحد بيهم. حبايبي، طبعا ان شاء الله عجبكم الفيديو. طبعا خليت اخو سعد يجي للقناة على مود يصير متعة اكثر وضحك اكثر، وان شاء الله استمر بالقناة، وصلوني 30 مشترك على مود اطور بالقناة اكثر واكثر. بس توصلوني 30 مشترك راح اطور بالقناة، وكلش كلش راح اسوي القناة حلوة. طبعا اللي يسأل هاي شنو الرسومات، هاي طبعا رسوماتي، واني فنانة كلش رائعة. وتوتة تريد تحكي وياكم. اسأل منو هاي توتة، طبعا هاي اختي، وسميت البنية توتة على اسمها. احكي توتة. هلا متابعيني، شكرا اني وصلتوا ملاك 22 متابعة، واريد ادعمكم، كونوا تدعمون ملاك، تلقوني قناتي بالوصف. باي.